السلام عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ بخير؟ هيا الحمد لله. اليوم رانا le 19، le 18، le 18 جوان، 12 ونص. circulation بزاف، راهي طالع على l'avenue d'Alcor، circulation هوت منا باش نهرب على طريق تاع شيراتون ولا حاجه، circulation technique. نقدمو طريق هادي دوكا دوكا صافي شويه. كي راكم دايرين؟ كاش جديد؟ كاش عياده؟ كاش سفافيد؟ كاش brochettes؟ كاش حمان؟ لا، مع الحمان حنايا، مع الحمان. ايوا شو تحكونا؟ راكم تغيبوا علينا. ياسين خونا، رشيد خويا، كي صرالك خويا؟ وراك ها وراك ها رشيد. تاع شريف عثمان، هادي la route تاع شريف عثمان يجي عند ال rond-point تاع البداية. راهي 12:25. شوية من الخدمة ديال ماشي هذا le premier هاد السيمانة بإذن الله. نوصل كاع ما تخدمش، الراحة والاستجمام. صافي نخدم بهاد البيو، ما كاينش climatiseur، فيه زداج، هذاك الزداج كيما هذا حوال ولا خدم ولا روح، كيما ندير لك على هكا. هيا هذا خدم معنا في مارس، واحد المرة في مارس ولا افريل كنت حمان، كنت نضحك ودوك يجي وبكرا climatiseur جا ومنا وسط قادر تغاشى تروح واحد الحمان. هاكا تخرج من معصور هاكا والو، الضباب اللي راه الفوق. الصباح كان الحالة مغيمة، على كل حال كي راح هنا لقيتوها. اللي بغى يذبح اليوم نهار التالي تاع تحسان وقص الأظافر قبل المغرب، المغرب ما تزيدش. حكونا حاجة ولا كاش sujet نهضروا عليه ولا كاش حاجة يا جماعة. كتبوا لنا كاش حاجة، راكم كاع ميتين، راكم كاع راقدين، مالكم؟ كي صرالكم؟ الله غالب كنت نبريباري، كنت واحد surprise تاع مازال ما petite surprise تاع مازال ما جات، مازال ربي ما كتبها. ربي ما كتبهاش، الله غالب. كاين واحد الحسابات الله غالب عكسو، قدر الله ما شاء فعل. حنا النية كانت كاينة، غادي يحلو manège هنا en face الاخر على تاع البابور وكاع manège كيما تاع الحمري هنايا. ريحة en plein air هكا، بصح راه م retard هما tous les travaux يبداوهم في الشتا ولا في الربيع باش يكونوا واجدين في الصيف، أو يبداو في الصيف يبدا اوت طلقوهم. بريباري واحد الحاجة يا ربي ما كتبش، اسعيتي واحد الأمر وربي ما كتبش. ونص. كلاكسون عليه. اتش هذا تاع الاخر كيما تاع ياسير تعيط له يوصلك. اتش دير l'application تعرفوا كيما تاع انا عندك انا retard، انا تعلمت. تعيط له هذيك le prix وتعيط له يجي عندك ال repérer يوصلك، تفاهموا على ال prix ما قبل. بصح في هادو زادو تعلموا الحيلة. انا ما jamais كنت هادو يقول ليه كي يجيب لا annuler la demande ولا ال course annuler la demande، باش شغل هو كاع دراهم يديهم لي، ما تديش l'entreprise هادي اللي راهي هو l'entreprise تدي 70 pour 30%، مول l'auto يدي 70%. هو شي يقول لك ولا كانت course بعيدة ولا حاجة، يقول لك annuler la demande باش الدراهم كاع 100% تروح لهني. صاليتو يلقى لها حيله في كلشي حاجة ولا. عمي كلاكسوني معاهم. المهم تهلاو في راكم. السلام عليكم. باش ما تقعدوش غير في circulation تكرهوا. السلام عليكم. رانا ديال ال live بالك نحكيو شوية. ايوا السلام عليكم، تهلاو في راكم، سلام. ادعوا لنا معكم، سلام.